يا الله. يعني قداتي ولكم هيا ذيك الصفحة وين رايحة؟ حلوة جوا؟ شلون دايرة هاي شلون وياك؟ هم جهز همكم العافية. اوه شوف السمك. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. كتبوا لنا بالتعليق شنو من السمكة هاي؟ نريد نطلق صراحة فتوكلنا على الله. خلوا لكم فرد like واشتراك حتى نبدأ المغامرة. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. شباب بس شوفونا الاجواء وشوفونا اليوم وين يبناكم، يعني فرد بشان والله يعني خيالي. من هالصف اخوة تشوفون بس جبال، ونوب شاهدوا هاي الصف، شاهدوا هاي الجهة، ما شاء الله تبارك الرحمن. وهالنوب متروس، يعني متروس بشكل عجيب سمك. هنا عينك ما تشوفوا سمك، يعني هسه هنا قاعد تشم الزفرة مالت الماي، قاعد تشمها. هنا كم كلاب قاعد يتحممون من الحر، بس عمق الماي هنا ما شاء الله زايد، يعني وايد غميج هنا. هناك عندنا السد، السد هناك كلش يعني تقريبا عندنا كيلو او كيلوين، شوية فاصلة عنه. والبشانات يا الله تبارك الرحمن، يعني هنا حسابنا فيلم كرتون. ما ادري تسمعون حس اللي بيط السمك لو لا. اي شاف هسه احنا هنا يعني تو وصلنا حاليا تقريبا الساعة 8 الصبح. هنا نريد نذب الهيالات ونذب السنارة وهاي، والله نشوف هنا مكتوب رزقنا لو لا، وعلى الله والله نشوف الله شو يريد لنا. شباب بس شوفوا لنا السمكات، شوف السمك رضا هنا. غير رضا السلام عليكم. صباح الخير رضا. بشر بشرك بالخير. الله يبشرك بالخير ان شاء الله. جهزنا السناره وهسه عندنا الهياله والشبك هم يكون النصبه ابو علي حتى نشوف الله شو يريد. ابو علي مستنى رحمه الله. لا ابو علي ما يستنى، ابو علي يدش بالعمل مستقيم، يدش داخل ينصب. تنصب يا وهذين البلام هنا هم جاهزات حتى ندخل بعمق الماي ولا نشوف نطلع سالمين. بس وايد غميج شباب، يعني هنا والله كل سمكة كبرها قاعد نشوفها بالعين. هاي جوا، هاي جوا، شفتها؟ هاي هاي انقذها انقذها. وانت الحين؟ انقذك انقذك. تبارك الرحمن، يعني اليوم احتمال ناخذ السمك وبالمشاية هناك نظل نشوي للزوار. شباب هسه احنا نريد ننصب الهيايل. رضا شاكر ضيت شي رضا. اللهم صل على محمد يا الله يا الله يا الله. انا ببدا من شانك. يا رحمة الله يا رحمة الله. هاي مثل السمك. الهيالة الأولية نصبناها، وهاي الهيالة الثانية ورد ننصبها. من ذاك البلم لحد هنا. بس خو تو هناك شفنا لنا فرد تكرمون حيه وكبيره هم تقريبا مترين هيك. شانغهاي زرقاء، بس ما معلوم شلونها، ما معلوم شلونها. شباب هذا كان نصبنا بيه الهياله على ذب خبز، هذا هناك حتى السمك التم عليه. اذا بيتين العيش هنا ان شاء الله يعبرن هالصوب ويشلبن بالهياله وناكل لنا سمكات. بخت عيون المتابعين. بس هذا لا يروح. يا الله. شفته؟ ياهو هي ظل الكوض. يلا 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 يلا. اظن تبيها بعد. اذا انا شانق اليوم. ما شاء الله حجم. شو اسوي يا اخي؟ غطيتي دي بي، غطيتي بشو اسمتها؟ ما شاء الله تبارك. عن شنو تاكل بعيش هاي تو بيت انا. جواد والله تصوير صار. اللهم صل على محمد وآل محمد. وانا ايش قداتهن؟ يعني ايش قداتهن؟ ولكم الحياله ذيك الصفحه وين رايحات؟ شباب هاي الهيالة تو يعني ما صار لها دقيقتين ثلاث نصبناها، ف صادت لها سمكة. والنوب اخدم سعادتكم اللي هناك قاعد اشوف هناك بذيك النقطة تفاخيات هناك قاعد يحوسن. اثنين هم كاظة، اثنين لو ثلاث هم ما ادري يعني منه يبين لو ما يبين، بس بهاي النقطة. فوت يا اخي فوت. والله شوف والله فايت انا من زمان. صدق والله تانينا. يلا يلا يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رزاق. بسم الله. صغيرة خطاي. هاي. جواد بابا احنا جوعانين. شو جايب اومليت؟ جوعانين احنا جواد. اوه هاي جواد. هاي حلوة جواد؟ حلو. ها؟ والله اصورها. شوف هالصيدة مال اليوم. اميد هاي تموت، هاي جواد لها. تموت وتحرم هاي. لا. عدله بس تموت وتحرم. هاي تو بدون قطفتها. جواد خلينا نشوف صيدنا. الله تبارك الرحمن، كله بني كابور. طيب احنا تو صدنا هاي السمكات من ذيك الهياله، هسه نشوف والله هاي الهياله ايش بيها. مغامرة صعبة. علاو. ها. اخ والله شوفوا السمك، والله سمك كانت. يبن هاي السنارة مال بحر. هذا جواد قاعد يجهز هنا السنارة همه، وانا قاعد اجهز لهم الريوق. هذا الغدا شو يقولوا له؟ شو اسمه دهن الاصفر. كل شيء كان. جوعان انت؟ وايد. قلت له خذ ذبن طماطم للسمكات، يقول لي بس ياكلن بيتزا ما ياكلن طماطم. قلت له بيتزا احنا تصح لنا هنا. شباب يعني حسبوا حسابكم هنا طماطم قاعد تنقلي، اسمعوا الصوت ايش محلاه. وهنا جواد ذاب السناره وقاعد يصيد السمك. وهنا سمكنا اماده حتى نقليه وبس بعصت الله. وهاي الاجواء لوز لوز، والسمكات هنا متروسه. شباب بس شوفونا السمكات اللي هنا، وذيك هم واحدة هناك. هاي تقريبا كاظة ثلاث. الله شوفوا السمك هنا. اكيد هنا. صرت لك بني بني. والله خلي صورة. ها؟ شو وينك صورها جواد؟ ابو براطم. لا لا. هم وين نقول لهم ابو براطم؟ ايه ايه. شلون مقايرة هاي والله، شلون وياك؟ وش بعد وش بعد. هاي الاولية طلعت. ايش قد اسمه؟ وهاي هم الثالثة. تعال تعال عمو. هذا الخير. شوفوا شباب هذا الخير. خب. بسم الله بسم الله. ساهمهم العافية. اي والله. تاكل هذا البيض ويا الطماطة وهاي الاجواء وهاي الخرفان. خرفان شرمها شرمها. هذا كضانا السمكة الاولية. وش سوى بينا؟ قلنا هسه شبعنا سمك. وش سوى بينا؟ الله. وهذا علاو المصور يقول ما سبحت، هسه ناخذك بشان تسبح تطفر موت روحك. هاي الهيال هنا متروسه سمك. هاي ما رحت لها. يا هي لا ما يبت سمك. هاي سمكة ما يبت. شباب حد لهنا خليكم في لايك واشتراك. هم جهز همكم العافية. فاصل ثم نواصل. الزلمة احترت وغطت بالماء. جواد بلا غوط الك الطق. طقت ريلك؟ لا. هو انت غطيت انت؟ ها؟ حتى ما غطيت. انا شوية غطن بالماي حتى شوية ابرد، احتريت انا بعد. يا باي والله حلو. رضا تعال. ها؟ ارجع انا تعال افتح. اوف شباب احنا هنا يعني سبحنا هيك بس شوية نبرد روحنا. احترت الدنيا حاليا تقريبا الساعة 11:12. ها؟ هيا الاولية طلعناها فما طلعنا من عندها شيء. هسه هاي هياله الثانية. بعد الله كريم. جواد غداك جهز جواد. شوف السمك ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن تبارك الرحمن. شوفوا جواد تعال. يب يب يب. ما خلي اصور. يب هنا. ما خلي اصور. تموت تقول تموت. بعد نوبه طلعت ما ادري شنو. مصارينها؟ مصارينها. كذ جواد. اوه شوف السمك. جواد. ما شاء الله ما شاء الله. ثلاثة. نبي طلعنا من البيت. تبارك الرحمن. قالوا اذا ما تجيبون سمك ما نلف فيكم. بس احنا الحمد لله والشكر هاي من بركة الله حتى ما يخلينا سايبين بالشوارع. نشتري من الدرب وفلوس خلوا عندنا، حتى فلوسنا كرتاتنا خذوهن. ما ينقشون. انت شقيتها؟ يا هي. هاي. السمكة شقيتها؟ لا. هاي. جودي. ايش خبر؟ خير وبركة. خير وبركة. هلاو. ها. شو يعملون؟ like واشتراك. like واشتراك لا تنسون. comment هم حطوا. comment هم حطوا وقالوا لنا هاي السمكة شو قالوا لها؟ تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. بس كنت تطلع هاي. يعني ما حدبات ما تطلع. ما عين كضت لها سمكة وما سردناها. بعد الشمس. هذا هو. خير وبركة خير وبركة خير وبركة. غدا وحتى نعزم عليه. شو تقول جواد؟ شباب احنا غير هاي السمكة اللي عندنا هنا، هاي السمكة اللي هنا عندنا، وهاي السمكة هنا، وهذا صيدنا مال اليوم. خير وبركة لو مو خير وبركة؟ خير وبركة. خير وبركة يا الله. وهذا رزقنا مال اليوم. تازج تازج. اذا تردون كتبوا لنا بالتعليقات كم كيلو تردون حتى نخلي لكم. ولا كتبوا لنا بالتعليقات شنو من السمكة هاي؟ هاي شنو من السمكة؟ شباب احنا غررنا هذا الخير انتهى بالماي. ايه نريد نطلق صراحهن فتوكلن على الله. راحن يا الله. شلون راح يا الله. روحن هذين الاثنين ظلن هنا. روحن ظلين وراي قاعد ترحن اشتباه منا روحن. هذني تيناهن حتى الله يرزقنا وحده كبيرة. هذني تيهناهن لجل صحتكم وسلامتكم، والله يعطيكم الصحة والسلامة والعافية. شوف فاحنا غررنا اللي نترك هاللبشان ونتوكل على الله. فلا تنسونا بالدعم.